الجميع. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعملو اكزامان في الشابيتر ديال لا كريستالو ايونيك. قبل ما نبدا نتعرفوا على هذا الاكزامان ما تنساش تبارطاجي لو لين ديال الفيديو مع لي زيتيديون باش ان شاء الله توم ينضموا للقناه وتكون واحد الاستفاده اكبر. وكذلك اللي مازال ما عمل الاشتراك يعمل الاشتراك باش يزيد يدعمنا اكثر، وكذلك عملوا لي لايك للفيديو باش ان شاء الله يستافدوا منه اكبر عدد من الطلبه. نبداو على بركه الله. اكزامان اوتيديي لا ستركتور كلور سيزيون. يعني في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعملوا دراسه على لا ستركتور اللي هو كلور سيزيون، وغادي نعملوا كذلك جميع الاسئله اللي ممكن تصادفها نهار الامتحان. داكور، يعني بغيتكم تركزوا معايا مزيان في هذا، يعني سيرتو في هذا الفيديو لانه مهم وغادي يساعدكم يعني سيرتو نهار لي زيكزامان. داكور، نبداو على بركه الله. دون لا ستركتور كريستالان دو كلور دو سيزيون، توجور لا ستركتور دو كلور سيزيون سي اس سي ال. فوالا ملي كنقول لي زيون سيتادير راه عنده جوج ديال الشحن انيون اي كاتيون. سي تري بيان. دابا غادي نتعرفوا شنو هو يعني لي زيون اللي هو انيون، هو سي ال موان. سي ال موان انيون، دائما ملي كنقول انيون راه كيحمل واحد الشحنه اللي هو سالبه. فورمي ان ريزو كيبيك سامبل اوكيب او سومي. دونك هاد سي ال موان، هاد الانيون اللي هو سي ال موان، لا فورم ديالو كيبيك سامبل اوكيبي او سومي، يعني ان هاد سي ال موان لي زيون سي ال موان راه كاينين في او سومي. داكور، ملي غادي نتراسي واحد لا ستركتور كيبيك سامبل سي ال موان راه كاينين في او سومي. فوالا دابا غادي نمشيو لي زيون اللي هو سي اس بلس. دائما ملي كنقولوا سي زيون اللي هو سي اس بلس سيتادير كاتيون. الكاتيون يعني راه كيحمل الشحنه موجبه. فورمي ان ريزو كوبيك سونتري اوكيب لو سونتر دو كوب، يعني ان هاد لي زيون اللي هو سي اس بلس لا فورم ديالو كوبيك سونتري. داكور، لا فورم ديال هذا الكاتيون اللي هو لو سيزيوم سي اس بلس لا فورم ديال كوبيك سونتري اوكيبي، يعني غادي يكون في لو سونتر ديال هاد كوبيك سونتري. دونك تري تري امبورطون سيرتو هاد لي نونس ديال لي زيكزيرسيس خاصكم تقراوهم مزيان على لي زيكزامان. داكور، بالنسبه لهاد لا ستركتور ان شاء الله اللي غادي ندرسو كاينين 9 كيستيون. داكور، la première question, représentation de la structure chlore scission. ضروري خاصنا نعطيو يعني la structure ou bien la présentation de la structure. La deuxième question, calculer le nombre de motifs pour chaque ion. يعني les ions غادي نعطيو le nombre de motifs ديال les ions Cl- وكذلك le nombre de motifs ديال les ions اللي هو Cs+. La troisième question, montrer que la distance entre nabine, cation et anion égale la racine 3 divisée par 2. C'est très bien. La question 4, donner la coordonnance pour chaque lésion. Donc, regardez la coordonnance ديال les ions Cl- وكذلك غادي نعطيو la coordonnance ديال les ions Cs+. La question 5, on déduire la coordination. Donc, ملي غادي نعطيو la coordinance pour chaque lésion ضروري خاصنا نعطيو la coordinance يعني la coordination de la structure CSCl يعني chlore scission. Voilà la question 6, définir la compacité et la masse volumique. Donc la question c'est très facile. La question 7, donner conditions d'existence. Donc la question très très importante. Faites attention, Inch'Allah, mais la la question. La question 8, donner la projection du plan X ou Y de la structure chlore scission. La dernière question, donner la coordonnance réduite pour les deux cas. La coordonnance réduite في l'origine ملي غادي نعملو يعني الاسقاط ديال سي ال موان. داكور، غادي نعملو لوريجين في سي ال موان وكذلك غادي نعملو يعني المعلم في اللاكس ديال سي اس بلس. وبور شاك ليزيون غادي نعطيو لي كوردينونس رودويت. داكور، يعني فهاد يعني هاد ليكزامان او بيان هاد ليكزومبل اكزامان حاولوا تعطيوه شويه ديال الوقت. داكور، يعني ديروا معاه واحد المجهود وابخي ان شاء الله نشوفوا لا سوليسيون. La première question, voilà, représentation de la structure chlore scission. Maintenant, les ions Cl- former un réseau cubique simple. Voilà, puis les ions Cl- occupés au sommet. C'est très bien. Maintenant, les ions
6 plus former un réseau cubique centré. Voilà. D'accord. C'est la forme de la cubique simple au sommet. Les ions CIS plus voie cubique centré. Le centre du cube. D'accord. Donc, قبل tracer la représentation, juste remarque les examens dans étudier de la structure de chlorcission. Maintenant, dans l'examen, étudier de la structure AB. D'accord. Donc, étudier de la structure AB, A plus voie cubique simple, B moins voie cubique centrée. D'accord. C'est comme dans les examens. La dernière question, on déduire la forme de la structure AB. La dernière question, la structure AB هو chlorcission. D'accord. Donc la structure ديال AB. Donc كنظن بلي الميساج راه واضح. داكشي علاش بغيتكم تركزوا معايا مزيان في هذا الفيديو. D'accord. Voilà. Donc la première étape, تعرفنا دابا شاك ايون لا فورم ديالو. المرحله الثانيه غادي نميزوا ما بين هاد الايون. داكوغ. مثلا هاد الايون غادي نعطيها هاد الشكل بالكولور نوار، وكذلك هاد الايون هاد ليزيون اللي هو سي اس بلس غادي نعطيها مثلا هاد الشكل. داكوغ. سي تري بيان. غادي نتراسيو دابا كوبيك سامبل. Voilà, Cl- les ions Cl- cubique simple occupés au sommet. Donc, occupés au sommet. Donc, au sommet. Voilà, donc Cl-. D'accord. On a les ions Cs plus cubique centré. D'accord, cubique centré. Voilà, donc le centre du cube. Voilà, donc on voit le centre du cube. Voilà. C'est très bien. Donc on voit CS plus. D'accord. C'est très bien. Donc on voit les ions CS plus. C'est très bien. L'arrêt de la maille. Donc les voies 1. Voilà, donc l'arrêt de la main, voie 1. Voilà, c'est très bien. Voilà, donc la première question. Je vais la deuxième question. Calculer le nombre de motifs pour chaque lésion. Pour lésion, pour lésion Cl-. D'accord. On a la relation liée Z égale le nombre au sommet divisé par 8 plus le nombre les arêtes divisé par 4 plus le nombre des faces divisé par 2 plus le nombre à l'intérieur. Donc faites attention à la relation مهمة بزاف باش نحسبوا le nombre de motifs. Donc faites attention. عندنا le nombre au sommet. Donc هذه راه ديال هذه ديال Cl-. faites attention هذه راه ديال Cl-. le nombre de motifs Cl-. عندنا كنشوف دابا لي زيون فين كاينين في هاد لا ستركتور ديال Cl-. دونك الا جينا نشوفوا في هاد لا ستركتور عندنا يعني Cl-. لي زيون ديال Cl- راه كاينين فاش كاينين فقط في لو سومي. داكوغ. دونك 8 مضروب في 1 على 8. بالنسبه لي زاغيت كنشوفوا دابا لي زاغيت. داكوغ. شاك لاغيت راه ما عندناش لي زيون Cl-. دونك 0 مقسوم على 4 دونك 0. دابا غادي نمشيو شاك لافاس. شاك فاس ما عندناش يعني هاد لي زيون في لي فاس اللي هو Cl-. داكوغ. دونك 0 مقسوم على 2 دونك 0. دابا كنشوف الانتيريور ديال هاد الكوبيك سامبل. كنشوف الانتيريور ديال هاد الكوبيك سامبل واش كاين لي زيون اللي هما Cl-. دونك ما عندناش دونك 0. دونك فقط عندنا يعني في لي زيون ديال Cl- كاينين فقط في اوسومي ديال هاد الكوبيك سامبل. دونك 8 مقسوم على 8 ايكال كوا ايكال 1. ان موتيف باغ مايل. داكوغ. ان موتيف باغ مايل. فوالا دونك كاين ان موتيف
par maille. Voilà, d'abord غادي نمشيو لليزيون CS+. pour les ions CS+, voilà, كنخدمو بنفس la relation, d'accord, كنخدمو بنفس la relation, يعني راه باينه غادي نخدمو بنفس la relation. دونك غادي نجيو دابا عندنا لي سومي، كنشوف دائما هاد لا ستركتور اللي هو كوبيك سونتري، داكوغ. عندنا دابا لا ستركتور كوبيك سونتري. كنشوفو دروكا لي نومبر او سومي، دائما كنشوف لي نومبر او سومي راه ما عندناش، دونك 0 مقسوم على 8 زائد كنشوف لي زاري كذلك 0 مقسوم على 4. لي فاس ما عندناش، دونك 0 مقسوم على 2. مي كنشوف الانتيريور راه عندنا ان سول، يعني لي زيون اللي هو CS+، داكوغ. عندنا في لو سونتر ديال كوبيك سونتري، دونك الانتيريور عندنا واحد، داكوغ، ايكال ان موتيف par maille. C'est très bien. Donc, le nombre de motifs de la structure chlore de césium. Donc Z, le nombre de motifs total de la structure chlore césium égale quoi? Égale un motif par maille. C'est très bien. Donc كنظن بلي هادشي راه واضح، داكوغ. عندنا لو نومبر دو موتيف ديال لي زيون CL- ايكال ان موتيف بار مايل. كذلك بوغ لو سيزيوم عندنا ان موتيف، عندنا فقط يعني في لو سونتر ديال كوبيك سونتري. دونك لو نومبر دو موتيف دو لا ستركتور كلور دو سيزيوم ايكال ان موتيف بار مايل، داكوغ. كنظن بلي هاد لا كيسيون سي تري فاسيل. نمشيو دابا لا كيسيون 3.